السلام عليكم وأهلا بكم في فيديو جديد. إذا اليوم سأريكم كيفية إنشاء بانر أو channel art وذلك باستخدام الفوتوشوب. لنبدأ. أولا يجب الدخول إلى الرابط الأول في الديسكريبشن تحمل الصورة التي سنستخدمها في إنشاء البانر، وبعدها نقوم بفتح الصورة في الفوتوشوب. كما هو مبين في الصورة هنالك عدة مربعات، المربع الأول خاص بالهواتف، الثاني خاص بالتابلت، والثالث خاص بالحواسيب، أما الرابع خاص بشاشة التلفاز. لذلك يجب أن تكون جميع المعلومات المهمة في المربع الخاص بالهواتف أو السيف زون. نعطي مثال بالبانر الخاصة بقناتي، فهنا جميع المعلومات المهمة تظهر في الهاتف وكذلك في الحاسوب. بالنسبة للمكونات البانر فهنالك 5 مكونات. أولا اللوجو الخاص بالقناة أو اسم القناة، ثانيا المواضيع التي ستتطرق إليها قناتك، ثالثا صورة خاصة بك أو بعض صور الصيغة PNG لها علاقة بالموضوع، رابعا زر الاشتراك، وخامسا سهم يدل على مواقع التواصل الاجتماعي. هنالك ملحوظة قبل البدء، هو أنه لا يمكن كتابته باللغة العربية مباشرة على تطبيق فوتوشوب، بل يجب الدخول إلى الرابط الثاني في الديسكريبشن ومعالجة النص بالضغط على OK. الخطوة الأولى هي إضافة اسم القناة وذلك بالضغط على التكست وكتابة النص. بعد ذلك نضغط مرتين ونقوم بإضافة الكونتور والشادو للتكست. بعد ذلك نقوم بإضافة المواضيع التي سنتطرق إليها في القناة بنفس الطريقة. ثم نقوم بإضافة كتابة اشترك الآن وذلك بنفس الطريقة. أما الآن فنقوم بالبحث عن بعض الصور على صيغة PNG أي بدون خلفية، وذلك بالدخول إلى متصفح جوجل وكتابة الكلمة المفتاحية، ثم نقوم باختيار Image Tools وبعدها Color Transparent، ثم نقوم بعمل أبلود لهذه الصور على الفوتوشوب بالضغط على Files Open، ثم نختار الصور التي سنحتاجها. الخطوة الأخيرة هي إضافة السهم لمواقع التواصل الاجتماعي. للقيام بذلك نذهب إلى متصفح جوجل ونبحث عن Arrow، ثم نقوم بالذهاب إلى Image Tools Color Transparent، ثم نقوم باختيار السهم الذي أعجبنا. بعد القيام بعمل أبلود للسهم يجب علينا أن نضعه في المربع الخاص بالحاسوب على جهة اليمين. يمكننا أيضا إضافة كلمة تابعونا بجانب السهم. آخر خطوة هي القيام بالبحث عن باك جراوند، وللقيام بذلك نذهب إلى متصفح جوجل ثم نكتب باك جراوند، ثم نذهب إلى ايميج ونختار الباك جراوند التي تناسبنا، ثم نقوم بعمل أبلود للباك جراوند. وللقيام بذلك نذهب إلى فايلز أوبن ثم نختار الباك جراوند، ثم نقوم بتدريج الباك جراوند إلى المستوى الثاني. ولن ننسى عمل سيف للملف على صيغة PSD ثم على صيغة JPG، وبعد ذلك نقوم بعمل أبلود للبانر على اليوتيوب وذلك بالضغط على الكاميرا ثم اختيار البانر، وبعد ذلك نضغط على سيلكت. كما هو مبين على الصورة جميع المعلومات المهمة تظهر في الهاتف، أما السهم فيظهر فقط على الحاسوب. إلى هنا تكون حلقتنا لهذا اليوم قد انتهت. إذا كان لديك أي سؤال يمكنك أن تطرحه علينا في التعليقات. لا تنسوا تدعمونا بلايك واشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. إلى اللقاء إلى فيديو جديد.